كلشي مزيان، كلشي بخير. تحية لكم. اليوم اخوتي ال vlog ديالنا spécial. اليوم النهار الاول ديال الكرنفال ان شاء الله، واليوم غادي خارجين باش نتقداو ان شاء الله ونتقداو السلعة اللي غادي نبيعو اليوم ان شاء الله. انا كاين انا و amigo، ها هو الزكي ان شاء الله. Não lembro como chega na Liberdade. و amigo اخر ها Daqui, هو daqui, eu não lembro. برونو. Vai direto Braz. Vai Braz. كنعت ليه البلاصة، راكم عارفين الهيجة. هو غادي نتحركوا ان شاء الله Aqui دابا sabe eu. وغادي نتقداو مع ال matériel فين غنحطو داكشي. ها المالا تا هي plein داكشي كافور. خويا زكي، فين غنمشيو دابا؟ نمشيو ل Braz سان باولو centre. نمشيو لل centre ديال سان باولو ونتقداو تما ان شاء الله، ياك؟ آه. يلا. نبداو المسائل وغنخدموا business. بين ليا غتشوفوا اليوم التبزنيز ديال البرازيل ان شاء الله. خوتي كما كتشوفوا دابا راه حنا وصلنا للبلاصه اللي غنتقداو منها الشرابي خرابي. ها انتم كتشوفوا الدنيا مخلطه هنايا، مونادا، شرابي، بزاف ديال الحوايج مخلطين. جينا هنا لقينا واحد السيد برازيلي، اش قال لنا؟ ان ما تاخذوش من هنا كلشي حقاش كاينين شي حوايج اخرين رخاص في بلايص اخرين. برازيليا بيانا. المهم غادي ناخذوا شي حاجة من هنا قليله وغنمشيو لبلاصه اخرى اللي غتكون ارخص. باش دابا شنو غنديروا زكي دابا؟ دابا اللي تقداو السلعة، الخمر، الشراب. الشراب. جميع الشراب، الويسكي، الريكان، الروج، البيره، كلشي غنتقداوه، الثلج. ايوا نمشيو نخدموا، نمشيو نبيعو نشريو business. بالنسبة لهاد البلاصة هذه هي اللي كيتباع فيها دابا؟ هذه هي البلاصة اللي كيبيعوا فيها الرخاص، سميتها ليبيرتا. هاد البلاصة سميتها ليبيرتا. ليبيرتا. بيدرو سيكوندو، بيدرو سيكوندو. كما كتشوفوا دابا تقدينا، هزينا شي لعيبات، ها هما الدراري غادي خارجين. خدينا كلشي، ماشي كلشي، خدينا داكشي اللي خاصنا، مازال غادي نرجعو نتقداو شي حاجة اخرى. ودابا تقدينا داكشي اللي خاصنا كله، حنا غاديين الطريق ان شاء الله للبلاصه اللي غادي نحطو فيها داكشي ان شاء الله، فين غادي نبيعو نشريو. تقدينا القراعي الصغار، القراعي الكبار، تقدينا الثلج حتى هو باش يبقى مبرد لينا شوية القضية. خدينا واحد الميكات كيتلبسوا هذوك تاع الشتا على حساب الناس client اللي صبات الشتا بزاف ولا هذا، حيت دابا الجو الدنيا فيها الشتا بزاف، الا كان الشتا بزاف غادي يحتاجوهم هذوك تا هما كنبيعوهم. كنهرسو في الثلج تما باش يبقى مبرد لينا داكشي. وها هو brasiliano، ها هو كيفرش لينا في هادشي كما كتشوفوا، الثلج كيتهرس باش يبقى مبرد لينا الشرابي خرابي. كتهرس القالب ديال السكر. من بعد يوم متعب ديال البارح اللي عينا فيه بزاف وصفت علينا الشتا وتكرفسنا شوية. حنا اليوم في اليوم الثاني وهو اليوم الاخر اللي غادي نعيشوا فيه الاجواء هذه. يلا تشوفوا معنا كيفاش غيدوز. احبابنا، خوتنا، كيف ما كتشوفوا دابا حنايا وصلنا للبلاصه اللي غادي نخدموا فيها ان شاء الله. غادي نوريكم الحطه ديالنا، التفريشه كيفاش دايره والبلاصه اللي غادي نبيعوا ونشريو فيها. وها la camionnette اللي كدير الموسيقى، الشيا راهي فين واقفه، كاميو اللي كتكون فيها الموسيقى اللي كتبقى غادا متنقله وتابعين الناس اللي كيضربوا وكيشطحوا. هذا هو الكرنفال ديال البرازيل، شي حاجة beautiful، ناضيه، زوينه. وغادي نخليوكم تشوفوا هاد الصور هادو ديال المنطقة اللي غنبيعوا فيها. يلا go. هذه 5 ريال بوحدها، هذه 5 ريال، هذه 3 ب10، ثلاث حبات ب10 ريال. هذه هي اللي رخيصه. الروج الماحيه اللي بغى يسكن، اللي بغى يتفوق زيد اخويا، شي حاجه، زيد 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 زيد. والله ميدا، والله ميدا. اللي بغى يتفوق، اللي بغى يسكن، اللي بغى يسكر، اللي بغى يجيب الكاو، اللي بغى يدير ايتو لعبه. اورا اورا اورا، الروج الماحيه. ها انتوما خوتي، ها انتوما كيف ما كتشوفوا تقادت لينا البيره، ها هي تقادت. شي جبت واحدة اخرى جديده، والثلج حتى هو ها هو، مشيت شريت حتى هو واحد اخر جديد. وغادي نمشيو دابا نكملوا طريقنا باش نلحق على طريق الزكي، نكملوا البيع والشريه ديالنا. يلا، حرارة الشمس قطعونا، كنتسناو في الشمس تطيح، ما بغاش تطيح. يا ربي تنفخنا الشتا يا ربي. يلا خوتي، اش غنقول لكم بالنسبة لهذا الكرنفال هذا؟ شي حاجة زوينة ولكن كله خايب. علاش خايب؟ بالنسبة لنا حنا كمسلمين، ما اش نقول لكم، شي مرون. عرفتي، انا كندور وكندور وسط منهم وكنصور، والله العظيم حسيت براسي بحال كندور كنتسركل في جهنم. ما اش نقول لك، مختلف الاجناس، ودوك الاجناس مختلطين شي مع شي، وشي كيشي في داك الشيء، داك الشيء مكعكع، داك الشيء نتوما تما وانا هنا، نتوما عارفين، بلا ما راكم فهمتوا l'histoire، بلا ما نشرح لكم داك الشيء بالزايد. ولا اله الا الله محمد رسول الله، هادشي اللي كاين. والله هاد الكرنفال هذا كتحس براسك، بالنسبة لي انا كاول مرة في الكرنفال ديال البرازيل جاني داكشي غريب بزاف وعجيب بزاف، لانني شفت شي حوايج صراحة ما توقعتش انني نشوفهم، ما عمري تخيلت انني نشوف شي مناظر. ولكن تنقول لكم لا اله الا الله محمد رسول الله. غادي نخليكم تشوفوا بعض اللقطات. الشعب تيهلل، هادو راه بانو عبس، شو بانو عبس شو. موضوعنا في هذا ال vlog، فموضوعنا هو الشراب، السكرة والكاو. هنايا واحد النسبة كبيرة ديال الناس كيبيعوا الشراب، نسبة كبيرة كيبيعوا الشراب، لأن هنا المطلوب غير الشراب. هاد الناس هادو مقصرين غير باش يشربوا، مقصرين غير باش يسكروا، باش يدوزوا الوقت ديالهم زوين. ها هما كيف ما كتشوفوا يعيشون الحياة ديالهم. ايوا هذا هو الكرنفال ديال البرازيل، هادو هما الناس ديال البرازيل. شو واخا كنصور حتى واحد ما مسوق ليا، حتى واحد ما مديها فيا، حتى واحد ما كيقول لي شي حاجه، حتى واحد ما قال لي لا ما تصورنيش، راني لابس راني ما لابس. يعني حقوق بلا حقوق، حقوق الزائده والحقوق الرائده والحقوق الرديئه. ما غاديش نطعن في هاد الناس، ولكن هذه هي البرازيل، هادو هما الناس ديالها، هادو هما صحاب الشراب، هادو هما صحاب الكاو، هادو هما صحاب الزهو. كيف ما كتشوفوا الاخوان، انا استغربت وقلت علاش هاد الناس هادو عريانين وعلاش هاد الناس ما لابسينش حوايجهم مزيان، ولكن مني شفت هاد التماثيل هادو اللي كيكونوا في المدن، يعني في وسط المدينه، كيف ما كتشوفوا هما كلهم هاد التماثيل واحد النسبه كبيره هما رجال ونساء عريانين. يعني هادو كيرمزوا من قديم الزمن وان هاد الامور عندهم عاديه، كيف ما كاين في التماثيل ها هما كاينين هنايا، كيف ما في التماثيل تماما ها هما هنا. وبالنسبه لهاد الناس هادو ديال البرازيل او هاد الناس اللي هنايا في الكرنفال، راه ماشي كلهم برازيليين. هنايا واحد النسبه ديال اش غنقول لكم 70 50 حتى 60 اجانب، 60% اجانب ماشي برازيليين من امريكا اللاتينيه كلها. واغلب الاحيان كنلقى ناس من اوروبا، تلاقينا مع ناس من ايسلندا، اسبانيا، ايطاليا، البرتغال. واحد النسبه كبيره ديال الاجانب، نسبه كبيره بزاف. Voilà خوتي، كيف ما كتشوفوا دابا غادت لينا عاوتاني البيره، مشيت تقديت عاوتاني، ها هي كيف ما كتشوفوا. غادي نرجع عاوتاني بالزربه باش نكملوا البيع والشراء ديالنا، ما بقاش لنا بزاف اليوم، خصنا نحاولوا ما امكن نفكوا علينا السلعه كامله اللي باقا. وحنا غاديين الحمد لله بخطى ثابته شويه بشويه. يلا هذا هو الكرنفال، ما بقاش فيه بزاف اليوم الاخر، خاصنا نبيعو ونشريو ما امكن باش نطلعو نهارنا مزيان. كلشي تبارك الله تيبيع ويشري، كلشي خدام، كلشي عايش الحياه. يلا اخوتي خصني نزرب شويه، غنمشي نلحق على الصديق زكي نمشي باش نكملوا البيع والشراء ديالنا. يلا الله يعاونكم اخوتي، ساعة سعيدة وكيف القاعدة ما سخيناش بكم، الله يعاونكم، بالسلام عليكم. سالينا ال vlog ديالنا، كانت القصة ديالنا في هذا الكرنفال كيفاش بعنا وشرينا مع هاد الناس، وشرحنا لكم شوية على الكرنفال. يلا اخوتي مع السلامة. خويا زكي شوف ليما. يلا خويا تبارك الله عليكم، تحياتي لكم. الله يعاونكم، يلا مع السلامة. وما تنساوش عاونونا وبارطاجيو ودعمونا باش نشروا القناة مزيان. يلا خوتي مع السلامة.